بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن افليت ماركتنج. الاسم شكله كده الناس تسمعه تتخض، لكن هو الموضوع بسيط. افليت ماركتنج ده عباره عن التسويق بالعموله. حد عنده حاجه عايز يبيعها، انا باخدها احطها عندي على الموقع بتاعي، الناس بتدخل تشتريها. هو بيديني عموله عليها، ده اسمه الافليت ماركتنج. في كام نوع بقى في الموضوع ده؟ يعني في كام نوع، في كام حاجة سلعة ممكن أبيعها. في حاجة اسمها سوق السلع، زي كاميرا، زي موبايل، زي أي حاجة ملموسة إحنا نعرفها. في مثلا خدمات بتباع لها سيرفيس مثلا. الخدمات اللي بتتباع دي للسيرفيس ماركتنج دي، زي مثلا ترفاجو مثلا. ده موقع مثلا خدمات مثلا، او تقريبا في بوكينج كمان. تمام، المواقع دي كلها انت بتدخل بتسوق لفوق مثلا، هيجي عايز حجز فندق، مش عارف فنادق معينه، حاجه زي كده. الناس بتجمع بعض وعايزه تيجي، بتلاقي مثلا انت موفر لها الخدمه دي، بتوفرها وتوديها لفندق معين او كده، فبتاخد عموله على الكلام ده. في السوفت وير، وفي كمان البوكيت وفي المالتي ميديا. يعني السوفت وير هو مثلا زي مثلا ايه، انا بستخدم دلوقتي سوفت وير زي مثلا ايه، زي فيديو شو مثلا، زي آه، اي حاجه باخدها كل شهر، مثلا بدفع $9 $10. زي مثلا برضو السوفت وير، التطبيق اللي انا كنت مقدمه ده بيدفع له كل شهر $9. في ترجمه نازل مثلا من فتره، ده بتدفع له $10. ده انت بتاجره لمده شهر معين او مثلا فتره معينه، وبترجع تدفع فلوس. ده برضه بس الناس هتعرفه منين؟ عن طريق بتدخل موقع، بتلاقي واحد حاطط لينك، اللينك ده ادخل عن طريقه، الاقي مثلا حد موفر ترجمه، تطبيق ترجمه، ادخل عليه. صاحب الموقع او صاحب المكان او صاحب التطبيق ده او صاحب الموقع بيعرف ان ان الشخص ده جه عن طريقي، فبيعمل ايه؟ يديني عموله. ده برضه. طب ايه كمان؟ امازون، ودي العملاق الكبير طبعا، مقدمه مثلا بتنزل كتب، بتنزل افلام، حاجات زي كده. انت ممكن الحاجات دي آه، باخدها كلينك عندي وانزلها تمام في الموقع بتاعي، في الصفحه، في الورد بريس، مثلا ايه كمان، في القناه مثلا على اليوتيوب، بلوجر، في اي حاجه، او صفحه على الفيس، مش مشكله، المهم يكون عليها مشاهدات. هنشوف مثلا زي ايه، انا عامل اختصارات كده عشان الوقت برضو اوريكم ازاي. مثلا زي الموقع ده مثلا كده، مثلا او موقع زي سو دوت كوم مثلا، كسو دوت كوم ده مثلا اهو، حاجه زي كده مثلا. انت بتدخل عليه، بس انا مش جايب الموقع نفسه، انا جايب صوره منه كده. وممكن كمان تدخل على حاجه تانية مثلا اهو، زي ايه، زي ده برضو ممكن تبيع وتشتري عن طريقه. تمام، برضو قصدي تاخد منه لينك وتكسب منه عمولة، والكلام ده كله. الكلام ده كله يا جماعة بسيط خالص، ما هو صعب. لان انت ازاي بتسجل، ازاي بتدخل وبتسجل عن سوق دوت كوم، او بتدخل عند اي حد. اولا هو الموقع لازم يسمح لك، يبقى تلاقي فوق ايفيليت ماركتنج. ايفيليت ماركتنج يعني سماحية بالعمولة. تعالوا نشوف ازاي. مثلا زي دوت كده مثلا اهو، ايفيليت ماركت زي سوق دوت كوم هنا، بيديك هنا بيقول لك ايفليت هنا، ان هو عندك هنا ان انت تقدر هنا في الحاله دي تدخل تسجل عنده. طيب، اي حد بيسمح لك بالكلام ده، بتدخل بتعمل وبتسجل بياناتك، وخلص الموضوع على كده. طيب، هل الموضوع بيبقى خلص على كده؟ لا، انت بعد ما تسجل هو بيبعت لك كود. التسجيل سهل خالص، بتكتب اسمك، بتكتب ايميل، بتكتب النمبر بتاع الباي بال، وده مهم قوي على فكره. تمام، الباي بال ده كارت انت بتجيبيه من بريد، او مثلا بتجيبه من لو البنك ممكن يديك حاجه، يفتح لك حساب او يديك رقم. المهم انت بتحط حاجه تعاملات بنكيه، حساب بنكي، حط باي بال. هو غالبا ما بيطلب الباي بال عشان دوت انترناشونال قوي يعني. تمام، وانت بتفعله عن طريق كارت الشوبنج بتاعك بتاع مثلا بنك زي البنك الاهلي، لان هو تقريبا الوحيد اللي انا سامع ان هو بيفعل يعني، لان انا مش شغال بيه، انا شغال بحسابات بنكيه تانيه. تمام، في نظام تاني زي مثلا ممكن يحولك على شركه اداره اموال، مثلا زي مصر فيها مثلا اللي يدفع بس عقد، دي اسمها بايونير. دي مثلا دي ممكن يحولك عن طريقها. دي اصبحت كبنك دلوقتي، ما اصبح من زي زمان مكتب استشارات ماليه وكلام زي كده، لا، ممكن يعمل لك تحويلات عليها. بنك بايونير ده، او حسابات بنكيه، او كارت باي بال، دول الثلاث انظمه اللي هو معظم الناس او معظم المواقع بتبعت لك الفلوس عليهم. انك تصحى الصبح كل يوم وتلاقي فيه فلوس، دولارات موجوده عندك في الحساب بتاعك،
دوت شيء يعني هيبسطك ويسعدك، بس لازم تعمل شغل للكلام ده. ازاي؟ لازم يكون عندك موقع عليه مشاهدات يعني معقوله، حتى بلاش كتيره ولا قليله، معقوله. عندك صفحه على الفيس، عندك عليها مشاهدات كويسه، عندك قناه عليها مشاهدات كويسه، عندك وورد بريس مثلا عليه مشاهدات كويسه، عندك بلوجر مدونة بلوجر بتاع مثلا جوجل عليها مشاهدات كويسه. طبعا بتيجي المشاهدات منين؟ مثلا في بلوجر او في السايتس المواقع وكده، عن طريق انك بتعمل مقالات كتير. المقالات دي الحاجه اللي بتدي قوه للموقع او بتدي قوه للبلوجر او وورد بريس، بتخليه عشان كده المقال بيتباع ب 15 جنيه، 15 دولار ولا ايه. يعني الناس اللي بتعمل المقالات دي بتكسب كويس جدا. في ناس موجوده على السوشيال ميديا مخصوص بتبيع مقالات بس، بتكتب مقالات بقى في الفن، بتكتب مقالات في الكوره، في الملابس، في اي حاجه، لان كل موقع متخصص بحاجه. حد يقول لك طب ايه النيتش اللي ممكن اختار؟ النيتش اللي هو المجال اللي ممكن اختاره اشتغل بيه، مثلا اعمل بيه موقع يكون مسمع قوي عشان اجيب عليه مثلا اجيب عليه مشاهدات كتير قوي، والترافيك يكون على اعلى مستوى. الترافيك ده على فكره يا جماعه اللي هو اللفظ المستخدم في الزيارات والكلام ده كله يعني. طب ازاي اعمل زيارات كتير او ترافيك كتير على الموقع بتاعي؟ تمام. وايه النيتش اللي هو المجال اللي انا اقدر اختاره عشان ده شغال؟ هل الرياضه هي اللي شغاله اكتر ولا الفن؟ ولا يعني انا اعمل موقع عن ايه؟ يعني اعمل موقع، لما اجي اعمل موقع اكون متخصص فيه، لان انت لازم تتخصص. ما ينفعش تعمل جورنال كده، لا لازم تتخصص. ولا اعمل قناه مثلا عن ايه اللي شغال اكتر والكلام ده. اللي شغال اكتر حاجه شغاله كويس جدا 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 هي الحاجه اللي انت بتفهم فيها. ليه بقى؟ لان انت عشان لازم انت تساعد نفسك في المجال ده، يعني ما ينفعش تعتمد على حد، ما ينفعش تفتح موقع وتعتمد حد يقعد يبعت لك مقالات تدفع له 15 دولار، لان ساعات بيطلبوا اكتر من كده، اللي بيكتبوا المقال اطول وبيدعمه لك بيتم تدعيمه بايه بقى مثلا بلينكات مثلا فيديوهات، بس لازم اللينكات دي تكون بتاعتك انت مش بتاعت حد تاني، او بتاعت حد تاني بس هو مديك سماحيه بحاجه زي كده، بسماحيه بالاستخدام، مش عن طريق كريتيف كومنز زي ما قلنا قبل كده. لا، لان كريتيف كومنز اصلا انت بتاخدها بتعملها موديوليشن، بتعملها التعديل بتاعها. ده مهم، موضوع مهم. لا، انت لازم تاخد تكون عندك الموقع بتاعك هو اللي شغال عن طريق حاجه انت بتفهم فيها. ليه بقى؟ ليه بتفهم فيها؟ عشان هتنقل النقطه الثانيه بقى مهمه جدا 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 جدا. كل اللي قلناه ده اي حد يقدر يعمله، اي حد يقدر يعمل موقع. الموقع بياخد ربع ساعه في عمايله ممكن، بس لما بتعمله بتضطر تشتري له قالب، لان زي المحل لما تجيب محل مثلا لازم تحط له ارفف، اما تحط البضاعه بتاعتك فين؟ او برضو الموقع لازم تشتري له قالب. في قوالب مجاني بس وحشه جدا، وحشه على ضمانتي يعني، لكن اللي بفلوس هي اللي كويسه. ما اعرفش بكام، ب 10 ولا ب 15 دولار ولا ب 20 حاجه زي كده، حسب نوع القالب حسب استخدامه، لان في قالب بيخدم عليك حلو قوي على الشغل بتاعك في الموقع بالذات. فدي نقطه مهمه قوي. لازم تشتري قالب مثلا، ولازم انت تحط فيه الشغل بتاعك انت، لازم تحط فيه لينكات فيديوهاتك انت. لازم حتى لو مش عندك قناه ممكن تعمل انت فيديو تنزله بتاعك خلاص حصري، طالما انت اللي عامله يبقى حصري بتاعك انت. ايه كمان؟ لازم كمان تحط فيه مثلا صور، لان في ناس بتعمل بحث بالصور. المهم تكبر الموقع بتاعك. تمام. هتقول لي طيب ايه احسن حاجه تكون عندي اشتغل عليها؟ يكون عندي مثلا قناه على اليوتيوب، يكون عندي مثلا مدونه بلوجر، يكون عندي وورد بريس، يكون عندي موقع، يكون عندي ايه اكتر حاجه ممكن انا اعمل عليها ايفيليت. تمام. اعمل عليه اخد مثلا سلع، او اخد خدمات زي الفنادق او كده، او اخد افلام وكتب، او اخد النوع الرابع اللي هو مثلا السوفت وير، واحط اللينكات بتاعتهم عندي، والناس تبدا تدخل وانا كل يوم الاقي فلوس عندي والكلام ده. احسن حاجه انت ممكن تشتغل عليها كويس قوي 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 المواقع. انا بقول لكم عن خبره، لان الفيديوهات على قناه يوتيوب شغلها ممكن يعني فيديو يسمع فيديو ما يسمعش الكلام ده، لكن الموقع بيكون غالبا ما بيكون ثابت في زوار شويه، يعني ان قلوا شويه زادوا شويه، ليه؟ بيكون في مجموعه ناس عارفه ان الموقع بتاعك ده كويس جدا. انت بتعمل ايه؟ بتبدا الموقع ده بتبدا تكبره واحده واحده، يا اما عن طريق اعلان ممول، يا اما عن طريق تعمل مقالات كويسه وتنزل كل يوم مقال. ما فيش حاجه اسمها مثلا ايه كل يومين ثلاثه، لا لازم كل يوم. والمقالات لازم تكون كويسه جدا، ولازم تكون متنوعه، مش متنوعه المجالات مختلفه، لا متنوعه في نفس المجال.
يعني بتقدم تكنولوجيا، التكنولوجيا فيها حاجات كتيره جدا تتكلم فيها، بتتكلم عن اللاب، بتتكلم عن الكمبيوتر، بتتكلم عن السوفت وير، بتتكلم عن الكايند اوف سوفت وير نفسه، بتتكلم مثلا عن الصيانه بتاعتها، بتتكلم عن موبايلات جديده نازله، كل ده تكنولوجيا. ما انت هتتكلم في حاجه هتنوع فيها، بس ليه؟ عشان يدخل يلاقي كل حاجه هو عايز في موقع صغير وشبه ثابتين. لكن بالنسبه للبلوجر، البلوجر ثابت وكل حاجه كويسه، بس انت برضو شغلك في ايد جوجل. اي غلطه جوجل يقفل لك، يعمل لك شغلك يقف فجاه، حد مش عارف ايه، تنسى وتاخد حاجه من غير ما تاخد بالك. يعني وقت الشاطر بألف. في الوورد بريس نفس الكلام، بس الوورد بريس سهله تغير العناوين فيها، سهله التغييرات فيها سهله. يعني البلوجر صعب شويه في التعامل، عايز حد محترف شويه عشان ما يغلطش. طيب عشان كده بقول لك احسن حاجه تعملها الموقع. الموقع هو احسن حاجه. يعني الموقع ده خدوا بالكم بقى من اللي هقوله دلوقتي. الموقع لما ينجح وتنزل عليه ايفيليت ويجيب لك ارباح، كل الكلام ده هيبقى تعب جامد جدا. بس لما هتتعب التعب ده مش هتتعب تاني خالص، مفيش تعب هيجي تاني. لان انت هتكون خدت على موضوع مثلا كتابه مقالاتك بنفسك، هتكون اتعودت على كده لان نفس المجال. طيب هتجيب مقالات دي منين؟ بتبحث عنها، بتبحث عن مقالات كتيره جدا موجوده. يعني في التكنولوجيا عندك مواقع كتير جدا منزله كلام، وهنا ممكن تاخد حاجه تعدل فيها بسيط، تتكلم تقول رايك فيها، تقرا حاجه تكتبها بالسهوله، كل ده ما هي مقالات، اكتب براحتك هتلاقي موقعك اتعرف. بس بعد كده انت مش هتتعب خالص. في تعب في البدايه هيحصل، لازم يحصل تعب، بس بعد كده هتبقى قاعد رايح جاي بتشتغل، الموضوع هيبقى بسيط، هيبقى حاجه جنب شغلك. لكن في البدايه لازم ياخد شويه وقت كده حلوين كده. طيب ايه حاجه كمان؟ الروابط اللي انت بتاخدها دي، هل كل المواقع بتسمح لك بكده؟ لا، مش كله بيسمح لك بكده. في ناس بتسمح، في مواقع بتسمح، وفي مواقع ما بتسمحش. في كمان حاجه مهمه عايز اقولها. تحصيل الفلوس هنا، تحصيل الفلوس هنا لازم يشترط ان هم غالبا ما كلهم شغالين من الباي بال. انا بقول لكم بصراحه، يعني نادرا لما حد تلاقيه بيقول لك عايز عنوان بنك، حتى وانت بتسجل في الايفيليت هيقول لك عايز رقم في الباي بال. بص، مهم بقى، في حاجه كنت عايز اقولها، مش كل الناس ما عارفش عارفاها ولا لا. موضوع السيو، الفيديو اللي انا كنت منزله، الفيديو اللي قبل اللي فات واللي فات، تمام، الفيديوهات دي كانت بتتكلم عن السيو. السيو دي خاصه بالمواقع، خاصه بالقنوات، خاصه بالبلوجر، خاصه بالورد بريس، خاصه بكل حاجه. السيو هي واحده من اهم الحاجات اللي هتساعد الموقع بتاعك انه يصدر نتائج البحث. فبالتالي هيتشاف، بدل ما يتشاف من 1000 واحد هيتشاف من مليون واحد. فكلهم يدخلوا يشوفوا الروابط بتاعتك، بتاعت الاعلانات اللي انت حاططها ديت، سواء كان كتب، سواء كان فيديوهات، سواء كان خدمات سيرفيس، اي حاجه انت عايزها بقى، اي لينك انت حاطه عشان تكسب من وراه مثلا لمواقع معينه. في مثلا السيو دي لازم هو السيرش انجن اوبتمايزيشن، بيسموه اللي هو عمليه تنظيم، انك تحط كلمات معينه، كلمات مفتاحيه معينه. الكلمات دي مهمه جدا جدا انها تساعدك انك تصدر نتائج البحث. الكلمات دي قوتها بتتغير يوم عن تاني، النهارده قويه جدا امتياز، بكره تلاقي جيد جدا، او بكره تلاقي فوق الاكسلنت بشويه. يعني مثلا اكسلنت 85 لا تلاقي 90 تعلى او تقل حسب طلب الناس على الكلمه ديت. الناس بدأوا يطلبوا عليها كتير، يطلبوا عليها قليل. الموضوع ده مهم قوي، فلازم تكون تعرف سيو. يعني سيو لازم تدرسه كويس. انا عامل الفيديوهين دول، يعني حاولت لميت فيهم الحمد لله معظم السيو والشغل بتاعهم، وفي ابلكيشن كده يعني ممكن يساعد في الموضوع ده. دي حاجه مهمه جدا الاختيار. الحاجه الثانيه انك انت لازم تكون فاهم في المجال اللي بتقدمه. يعني ايه؟ خد بالك من الموضوع ده. البضاعه اللي انت بتجيبها وبتحطها عندك لازم تكون بضاعه سليمه. يعني ايه سليمه؟ يعني كان في مكنه قهوه من فتره كنت هنزلها عندي، تمام، فوجئت ان مكنه القهوه دي اللي حصل، المكنه القهوه دي حصل عليها موضوع غريب شويه، لقيتها ب 5000 جنيه. لما سالت بعد فتره لقيتها سعرها مش هو ده خالص، فما كانش ينفع انزلها مثلا. تمام، طب اعمل ايه؟ هستنى فتره، هستنى شويه. لقيتها نزلت 600 جنيه، لقيتها نزلت 200. طب لو انا خدتها بالسعر العالي ده وحطيتها وحد اشتراها هيقول عليا ايه؟ فلازم تكون فاهم انت بتشتري ايه. يعني لازم وانت بتاخد اللينك بتاعك، ايه اللي هيساعدك في الموضوع دوت؟
اللي هيساعد في الموضوع ده ان هوريكم الفيديو ده، انا بشرح نظري كده بسيط وبقول لكم على البدايات عشان نفتح دماغنا واحنا هنشتغل. الفيديو الجاي هوريكم بقى ازاي بتسجله بالظبط، وازاي بتختار الحاجه اللي انت عايزها بالظبط. بتلاقي كده منتج، بتلاقي تحته واحد بيقول لك انا عايز اوصل للتارجت ده، يعني مثلا حاطط كاميرا غاليه بيقول لك الكاميرا دي انا عايز اوصل ل $20,000 في البيع، تلاقي جايب مثلا بتاع $100,000، معنى كده انه عدى التارجت بتاعه بكتير. يعني هو بيباع مثلا ب 1000 يورو او $1000 مثلا، هو باع منها 20 فوصل مش ال 20 التارجت بتاعه، لا ده باع منها 100، يعني وصل اعلى من التارجت بتاعه، ودي حاجه كويسه جدا. يبقى ده المنتج ده نختاره واحنا مغمضين عينينا، لان ده منتج هنشوف الكلام ده في الفيديو الجاي بطريقه عمليه. اختيار المنتجات يعني حتى لو انت مش فاهم في المنتجات ديت هتختارها، بس تقول لي حتى لو نفس المجال بتاعك. هنتكلم على حاجه مهمه قوي عايز اقول لكم عليها، جزئيه الاستهداف في الموقع او في القناه او في اي حاجه انت بتعمل لها مثلا اعلان. مهم قوي وانت بتستهدف انت اللي تختار الجمهور بتاعك. طيب الجمهور بتاعك انت عايزه يكون، لو كان هتعمل الموقع بتاعك كله انجليزي دي حاجه كويسه جدا، ودي اعلى حاجه موجوده. لازم جمهورك يكون من كندا، امريكا، حاجات زي كده، لان النقره بتاعتهم او الدخول بتاعهم بيكون النقره اللي هو بيدوس مثلا عشان يدخل يقرا المقال. الكلام ده كله زي ما شرحنا قبل كده ازاي يقعد يقعد كتير عندك في المدونه او في الموقع او كده، عن طريق بتسيب له حاجات كتير يقعد يبص عليها، تمام، زي اللينك بتاع الفيديو بتاعك، زي المقال، الكلام ده. لو انت عامله بالانجليزي ارباحك هتكون مضاعفه بتاع 7 8 مرات، يمكن اكتر كمان، تمام. لان مهم قوي انك تستهدف جمهور معين، جمهور انت بتختاره. انت عايز تستهدف مثلا مصر، المغرب، الجزائر، الكلام ده مفيش مشكله خالص، بس النقره بتاعتهم او الارباح بتاعتهم ما بتكونش كتير قوي، تمام. الاجانب بيشتروا حاجات معينه لازم تكون عارفها، يعني في ليهم كده دماغ معينه في الشراء لازم تكون عارفها، ومش كلهم، ده في ناس كل حد ليه حاجه غير تانية خالص. يعني في ناس لها جمهور كده معين لاكل الكلاب والقطط والحيوانات البريه والزهور، عايشه مع نفسها كده. في ناس حاجات الالكترونيه دي بتشغل بالها جدا، انت دي وظيفه الشخص بقى الموجود، لكن مش وظيفته ازاي يعمل موقع. الموضوع ده بسيط خالص، ازاي يشتري آلة، الموضوع ده بسيط، ازاي تعمل مثلا مقاله، الموضوع ده لما تتعلمه هتلاقيه بسيط خالص. كل الكلام ده بسيط. انك تختار مثلا هتدخل مواقع تلاقي بيسمح لك بالايفيليت مثلا عشان مثلا ترافق، الكلام ده هتلاقيه بس كله بسيط. لكن بيتبقى هنا اخر نقطه اللي بتفرق من واحد للتاني في الارباح، عينه اللي بيشوف بيها. مهم قوي الموضوع ده، انك تشوف بضاعه معينه حتى لو محققه التارجت بتاعها. يعني زي ما شرحنا موضوع الكاميرا، ان هو مثلا ب $1000، الراجل عايز يقول انا عايز اعمل تارجت $20,000، ده ما باعش مثلا 20 كاميرا، ده باع 100، وصل التارجت بتاعه فوق ال 20 بقى. هو بيكتب لك ال 20 تارجت على جنب، وبيكتب لك اللي هو حصل على 100، هو بيكتب لك كل حاجه. طيب مش هو ده الحاجه المهمه، او ممكن تحطها تكون عندك جمهور مستهدف مثلا من دوله مثلا حالتها الناس شعب حاله ماديه مش عاليه، ما ينفعش تحط له كاميرا مثلا 3000 4000، يعني زي كانون نازله مثلا بحاجه و50,000 تقريبا، ما ينفعش تحط له مثلا ماك مثلا، ابل مثلا عامل 57 دلوقتي 57,000، ما ينفعش تحط له مثلا ايفون 12 حاجه و30,000 مثلا، ما ينفعش. ما ينفعش تختار الحاجات دي كده، لازم تختار سلعه معينه عشان توصل لحاجات معينه. المره الجايه الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله هحاول انزل لكم بقى حاجات عملي واوريكم الشغل ده عملي، حتى لو الفيديو هيكون قصير، بس اهم حاجه ان انتوا تكونوا خدتوا فكره كويسه جدا عن موضوع الافليت ماركتنج، عشان ما اسمعوا الاسم مره تانيه ما تخضوش، لانه كله بيع بالعموله. شكرا لكم، ربنا يوفقكم.